السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. یہ چار دعائیں پڑھ لیجئے میرے پیارے دوستو. آج میں آپ کو چار ایسی دعائیں بتانے جا رہا ہوں, جو بھی ان دعاؤں کو پڑھے گا اللہ ان کی ہر دعائیں قبول کرے گا, ان کی ہر حاجت پوری ہوگی, 100% انشاءاللہ ان کی دعائیں قبول ہوں گی. لہذا ان کلمات کو ایک مرتبہ ضرور پڑھ لیا کریں. کلمات اس طرح ہیں: يا ملك يا قدوس يا سلام, أستغفر الله ربي وأتوب إليه, يا ذا الجلال والإكرام, يا عزيز يا جبار ومتكبر, لا إله إلا الله محمد رسول الله, إن الله على كل شيء قدير, يا حي يا قيوم برحمتك استغيث, لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم, لا إله إلا الله سبحان الفتاح, سبحان الفتاح العليم يا رحيم يا رحمن, يا داو المستدرين, يا ولي المؤمنين, يا صارب كل غريب, لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني, لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين, وإلهك إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم, سبحان الغني العظيم, يا مستقب الأسباب سبحان العلي الأعلى, سبحانه وتعالى, سبحان القائم الدائم, سبحان الحي القيوم, سبحان الحي الذي لا يموت, رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك, أستغفر الله ربي وارحمني, فالله خير الحافظ وهو أرحم الراحمين, اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا, لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم, ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير, أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم, غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه, أستغفر الله, أستغفر الله ربي وأتوب إليه, أستغفر الله ربي وارحمني, أستغفر الله وأتوب التوبة, أستغفر الله العظيم, أستغفر الله الذي لا إله إلا هو, إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه, أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه, لا إله إلا الله الحليم الكريم, سبحان الله رب العرش العظيم, سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم, لا إله إلا الله وحده لا شريك له, له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير, لا إله إلا الله العظيم الحميد, لا إله إلا الله وحده لا شريك له, لا شريك له أحد صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد, لا إله إلا هو الرحمن الرحيم, لا إله إلا الله رب السماوات والأرض والأرض ورب العرش الكريم, لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش العظيم,
لا إله إلا الله الملك الحق المبين، لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل، يا وكيل يا كفيل، وقل رب اغفر وارحم وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان الله وبحمده، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة ورحمة للمؤمنين، وإذا مرضت فهو يشفين، قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في بصري، اللهم عافني في صدري، لا إله إلا أنت. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. اللهم لا إله إلا هو الحي القيوم، اللهم اغفر لي وارحمني. سبحان الغني العظيم، يا مسبب الأسباب، سبحان العلي الأعلى، سبحانه وتعالى، سبحان القائم الدائم، سبحان الحي القيوم، سبحان الحي الذي لا يموت. رب اغفر لي ذنوبي، إنه لا يغفر الذنوب غيره. أستغفر الله ربي وارحمني، فالله خير حافظ وهو أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو، إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأتوب إليه. أستغفر الله ربي وارحمني، أستغفر الله وأسأله التوبة. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له أحد الصمد، لم يلد ولم يولد وله كله كفوا أحد. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب السماوات والأرض ورب العرش العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين، لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل، يا وكيل يا كفيل، وقل رب اغفر وارحم وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان الله وبحمده، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة ورحمة للمؤمنين، وإذا مرضت فهو يشفين، قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في بصري، اللهم عافني في سمعي، لا إله إلا أنت. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. حينا ربنا بالسلام وبخلنا دار السلام. تباركت ربنا وتعانيت يا ذا الجلال والإكرام.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم سبحان رب العالمين سبحان الجبار المتكبر. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحانه وتبارك الله رب العرش الكريم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. يا وهاب أضلي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت الوهاب. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم اغفر لي وارحمني اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الغني العظيم سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت. رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيره. أستغفر الله ربي وارحمني.